السلام عليكم، شلونكم متابعين؟ يا رب إن شاء الله كل عام وأنتم بخير ويا رب بصحة وسلامة. اليوم حبيت أنزل لكم هذا الفيديو هو لكليشة العيد. طبعا هاي هنا المقادير مثل ما تشوفون. هاي التمر هنا فلسته وكملته، راح سويت له بهارات بالبيت. سويت بهارات التمر، هي عبارة عن حباية الحلوة وحباية السودة مثل ما نقول وهيل وقرفة، وراح أعجنها بالزيت. وهنا هاي حطيت عليه سمسم حمسته وراح أخليه. هاي مثل ما تشوفون قدام عينكم. راح هسه أعجنها عجن زين وأخليها تاخذ التوابل هاي كلها والبهارات مالت الكليجة وأرجع لكم. هاي هنا كملت مثل ما تشوفون على مود التمرة تصير طيبة. هنا المكونات طبعا عندي 12 قلاص خليت، هسه أراويكم يا القلاص. وهاي الطحين مثل ما تشوفون حطيت عليه بيكنج باودر وخليت هنا شكر وخليت ملح لأن هو ثواب إن شاء الله للموتى، وهيل وحباية حلوة حباية سودة كزبرة. هاي كلها طاحنته ومسويته وقرفة مسويته بهارات، وراح أخبطه كله خليه يتجانس. هاي طبعا كلها المواد الباودر كلها راح أخبطها. وهنا هذا الهيل همات كل ما تكثرون، بالنسبة لنا أكو ناس ما ترغب هيل والله أنا أشوفه طيب. وهنا هاي الحليب هماني مخليه 6 خواشيق أكل، راح أخبطه ويا الطحين مثل ما تشوفون. هنا راح أجانسهن كلهن سوا، ما خليت خمرة لأن الخمرة تنفخ للكليجة. وهاي العجينة كلش طيبة. هنا تشوفون انتم اني مخلية 8 قوالب زبدة ووياها دهن جنة. هسه تقولون حطيت العفو السمن او الزبدة او الدهن يعني هواي انت مخلية. لا، هي هشاشة الكليجة كل ما تكثرين الدهن كل ما تطلع الكليجة طيبة وهشة. وهسه انتم تشوفوني قدامكم شلون يعني الكليجة تريدينها مضبوطة، تريدينها تطلع طيبة وهشة وطعمها كل اللي يذوقها يتعجب بها. فتيها مثل ما نقول احنا بالعامية، فتيها لابس الدهن بالطحين. كل ما تلابسين الدهن بالطحين كل ما تطلع الكليجة هشة وطيبة. هاي شوفوا كل ما اني احط افت بيها واخلي. وانتم تعرفون يعني هو الزبد بيه نسبة ماي، يعني انا ما راح احتاج ابدا، ما خليت ماي ابدا غير الزبد والدهن والقشطة. هسه أخلي قشطة قدامكم وتشوفون مثل ما خليت، لا خليت حليب سائل ولا خليت ماي سائل العفو ماي، لا كل شي هاي ما خليت. هاي مثل ما تشوفون انتم قدام عينكم. أنا خليت زبدة ودهن حر أو دهن جنة إذا عندكم، أو سمن نباتي انتم شنو متواجد، بس زيت ما أنصحكم بيه. هاي مثل ما تشوفون انتم. وراح اني افتها قولة امهاتنا قبل يقولن افت الكليجة، راح افتها فت زين لمن البس الطحين بالدهن. هاي مثل ما تشوفون ما ياخذ من عندك الكليجة، ما تاخذ من عندك غير بس بالفت. لا تعجنين هواي ولا تتعبين، بس بالفت شوية لمن تلابسيها. هسه تشوفوها شو. هاي هنا اني هم رجعت خليت هيل. انا احس الكليجة يعني طعمها بالهيل، كل ما تكثرين هيل كل ما يطلع طعمها كلش طيب. ما اقول لكم عن الريحة لترسة البيت من البهارات مال الكليجة. هاي مثل ما تشوفون راح اخلي هاي اني قشطة، لان القشطة تعطي طراوة للكليجة مو طبيعي، تخليها طيبة بيها مذاق. اني خليت طبعا حليب باودر همات، شفتوا انتم ببداية الفيديو. وهسه رجعت هم خليت هاي القشطة، راح تعطيها نكهة يعني ما سووها ورجعوا علقوا لي. ما حد يعني ما ياكلها وما يقولكم شنو طعمها. هاي هنا انا كملت خليت اخر شي ند الدهن او الزبدة او الدهن الحور اخر شي، وراح المها العجينة. هاي تشوفونها شلون صارت مطاطية يعني حلوة العجينة، تلعبين بيها لعب مثل ما نقول. هاي اخر شي راح اخليه الدهن وراح اكملها، راح ألفها وأرجع لكم إن شاء الله. مثل ما تشوفون أني كملت.
هذا القلاص اللي قلت لكم عليه، هذا القسط بالقلاص 12 قلاص طحين، 12 قلاص طحين. هاي شوفوها شلون عجينة صارت، تخبل صارت. انت تشكليها بكيفك. اذا مشيتي على الخطوات هاي اللي انا اريدها تطلع العجينة مالتك تجنن. هاي مثل ما تشوفين انا اخر شي خليت والدهن وراح اغطيها. ما عندي انا ما تختمر، راح اتانيها بين ما احضر المواد وارجع. هاي شوفوها كملت عندي. هنا عندي الحشوات شنو عندي؟ هنا هاي لب غراش، عندي تمر، عندي لب جوز، عندي سمسم، عندي حلقوم. وهاي عندي أنا العجينة آخذ وغطيها لأن أخاف عليها تيبس، وهي ما تيبس أصلا طرية. هاي هنا عندنا الجوز، راح أبدي أحشي بالجوز هسه. وما استعملت قوالب، ما استعملت قوالب. مثل ما تشوفون راح أسوي هاي اللفة، وراح أكمل هاي الشكل على النقشة هاي اللي بجوز كلها. متابعين الكرام، إذا وصلتوا لهنا وعجبكم الفيديو يا ريت لا تنسون اللايك والاشتراك، لأن اللايك مالتكم راح يدعمني وراح يخليني أنزل فيديوهات إن شاء الله بالأيام الجاية تعجبكم. إذا تشوفون الفيديو يستاهل تنطون لايك خلوا. هاي باع العجينة شلون صارت تجنن، العجينة صارت تجنن. هنا أنا راح أخلي اللب غراش أو مبروش، اكو حسب معنى التسميات، هو كل من وتسميته. ناس تصح له لب غراش، ناس تصح له المبروش، جوز الهند بعد. هاي هنا أنا راح أسوي لأن هنا بديت كلش أتعب. هاي القوالب سويتها، عجبتني هاي الفكرة. طبعا هنا أنا بديت أشكل هيك القوالب. أتمنى يا رب يعجبكم الفيديو. هاي طبعا إحدى المتابعات من المغتربات طلبت مني هذا الفيديو. أنا قلت لكم ما استعملت أبد، ما استعملت القالب. راح أخلص هاي المبروش أو اللب غراش وأرجع لكم. هنا بديت ألف بالتمر. متابعين الكرام، تدرون أني ظليت للساعة 3 بالليل على كليجة. هاي هنا حبت تشاركني رتوجة، قالت أريد أسوي وياك ماما. قلت لها يلا، هاي أول مرة تلف الكليجة وياي، يعني مبتدئة. عاجبتها هاي القصة، قلت أسويها. طبعا المقص انتم شفتوا أنا مخليته يعني هذا مخصوص للمطبخ. أنا المقص مخليته مخصوص للمطبخ. هاي هنا سويت قصة البقلاوة. وإن شاء الله أكمل وراح أرجع لكم. شوفوا هاي هالقصة، وراح أكمله وأرجع. هاي هنا خلصت اللف مالتي، هنا شويت ورجعت لكم. باعوها هشة صارت مو طبيعي، والطعم اللي عليها والله رهيب.
استودعكم الله متابعين الكرام، في أمان الله.